قراءة تقنية. باش نكون طريق سانتيتيك، اولا المباراه عرفنا انها تكون صعيبه، لان حسنية اكادير من الفرق اللي كتسجل اهداف كثيره، كون انها كتوفر على لاعبين في الهجوم اللي سراعوا. دونك المباراه مجملا يمكن نقسموها لجوج ديال لي بارتي. الشوط الاول قبل ما يخرج الصغير حتى الوقت اللي غادي يتغير المهدي الزبيري، كان تنظن على ان المباراه يعني الفريقين متساويين، ما كانش فيها فرص كثيره. الفريقين بجوج كانوا يعني مره هذا كيضغط، مره الفريق الاخر كيضغط بدون ما تكون خطوره فريمون اللي هي كبيره، باستثناء الكره ديال اوك في الشوط الاول. من بعد فاش خرج الزبيري والتغيير ديال الهاكي، كنظن على ان ملي كدير جوج ديال التغييرات الاضطراريه ما كيكونش عندك واحد لامارج دو مانوفر كبيره، وبالتالي خصك دوز لان بلون بي اللي هو كونتونير لي فورس ديال لادفيرسير. بالرغم من هذا الفريق خلق 3 ديال الفرص سانحه، يعني فرص واضحه، ولكن لقاو امامهم حارس في النهار الكبير. كنظن على ان الحارس الدور ديالو انه ينقذ الفريق، كيف ما ان المهاجم الدور ديالو انه يسجل اهداف. النقطه في هذه المباراه الى اعتبرنا اننا خديناها قدام فريق كيصارع من اجل البطوله وتقريبا فاز. نقول انا دائما خصنا نفصلوا ما بين النتيجه الرقميه والاداء. كاين فترات في المباراه يمكن اكثر من مباريات اخرى اللي كنا فيها في المستوى المطلوب. خصنا نجيب من الاجتهاد، يكون عندنا بلوس دامباكت قدام، انتظار ان اللاعبين يسترجعوا، يعني لي جوار اللي تبليساو اليوم يسترجعوا لي بوسيبيليتي ديالهم، غادي نوجدوا المباراه ديال الاسفي يمكن نهضروا عليها. Un point bien pour toute équipe ou non? Bon, bien que j'ai déjà répondu à la question, mais ça ne fait rien, ça me donne la possibilité de parler en français. Un point, c'est bon lorsqu'on joue contre Hassaniat Agadir, qui a gagné presque tous ses matchs. Un point à domicile peut être considéré comme un résultat qui n'est pas satisfaisant. On a joué les phares, on a gagné. On a été à Tanger, on a perdu. En 3 matchs, on a réalisé 4 points. Au regard de ce que nous avons en possibilité humaine, matérielle et financière, je pense que si on arrive à faire chaque fois en 3 matchs 4 points, on est bien dans les objectifs tracés avec les dirigeants. Bon, il faut travailler plus pour espérer gagner plus qu'un point. Vous savez, dans le commerce, si on n'arrive pas à faire des bénéfices, au moins garder son capital. Aujourd'hui, vu les changements qu'on a eus, vu le fait qu'on a été obligé de changer 2 joueurs, et ces changements ont fait qu'on a eu un handicap supplémentaire en défense. Parce qu'on a eu presque 4 joueurs, on va dire, qui manquent de vitesse, ce qui a fait qu'on a été obligé de reculer. Le Hassania a pressé, mais il y a eu un gardien qui nous a permis de garder notre capital d'un point. On va essayer d'en prendre plus le prochain match ou les prochains. C'est doué. جاوب السي انت شويه المباراه اتحاد طنجه والهدف ديال حموده اللي جا من خطا فادح ديال السبقه. اليوم نفس اللاعب هذاك بخطا اللي كان يكبد الفريق واحد الهزيمه اللي كان الهدف ديال كاساني اللي كان غادي يسجل في الدقيقه 86. شنو هو السبب اللي مخليكم كطاقم تشبتي بالاعتماد على السبقات كمدافع اوسط رغم انه ماشي البوست ديالو، وبالرغم من ان عندكم 3 المدافعين وحشيه؟
اولا ما عرفتش كيفاش اعتبرتي خطا فادح دار السقاط في الاصابه ديال ديال حمودان، حيت بغيتي نرجع السين حتى نرجع. لان حمودان كان بغيتي نشوف انا في لا كونفيرونس دو بريس ديال طنجة قلت على ان في لو بو كاين ان بوت، ولكن هو سي لا سوم ديال دي زيرور وحده ورا وحده صغيورين، لان كانت الكره عند ياسين الذهبي كان ممكن انه يحتفظ بها، دار ان سونتر انودان خداها الجول ولا اوبيشي تجوي هاد دوزيام، ضربت الكره طويله سقاط لا مار ديكاجي، لحقاش ما كنتيش في التيران انت يا استاذ، ايوا خصك تكون في التيران، كاين الشتا وكاين الريح. متنو فين هو لا مار ديكاجي؟ راه بريسك ا 10 متر من لا لين ميديان، وتلعبت الكره ومشات وتصونطرات ورجعت وعاد تماركات. ان بوت ني جامي ليغور ديال واحد، حيت ملي كتدخل على الجول اش وصل الكره على الجول، وملي كيضيعها مدافع اش وصل الكره على المدافع، يا سي دو سويت. الا غنحملوا واحد اللاعب، حيت حنا تنشوفوا شحال من كره حيد السقاط، شحال من تدخل صحيح، شحال من رولونس عطانا، لا بريزونس ديالو فيزافي سي كاماراد. اون ا جوي افيك ابوزول ونجم الدين، دو جون 3-0 ضد خريبكا، ويمكن 3-0 ضد الرجاء. On est obligé de changer. Il faut mettre des gens qui sont dans la compétition. Qadi, on l'a intégré Lyon, il est en train de prendre de la compétition. C'est normal. Abouzoul, il va attendre, ça lui permettra de progresser. ولكن باش فالح ما عرفتش. سي ميمون تعرفي انت غادي تشوفوا دونجي في المباريات على الرغم ان فريق الكفر المراكشي عنده عقم هجومي. وعقب شفنا 3 الاهداف على الجيش، معنا غلط. انا تنظن على ان لو دونجي تكاليفه من الديبار ديال الرجل ملي جبناه، انا تنظن على انه يكون كيلعب، لان في نهايه مرحله الذهاب بالرغم من ان المجلون دار ان كرون ماتش ضد الوداد، ولكن كان عندنا البحث على اننا ندخلوا دم جديد. دايوغ اون ايت اوبليجي في دي ماتش اننا نلعبوا وسام البركه من الاول، ولكن الوقت اللي دخل بن جلون في لي ديرني ماتش ولعب خدا البلاصه ديالو. دونك ماتنون دونجي انا هضرت معاه، كنظن ان اليوم كان بامكانه يدخل، ولكن اون ايتي اوبليجي تشونجي دو ديفونسور، حيت حنا ما خليناش الحلالي اللي هو ان دومي كولوار، خلينا غير ياسين، لان كانت في الفكره اللي كاينه هو ان بعد مرور واحد الوقت معين غادي يدونجي، داروا دو شونجمون راه ما دخلش. دونك بوتيتر لا سيمين بروشين يدخل، سا فا ديبوندر من لو روندمون في لي زونترينمون ديال بن جلول وديال وسام البركه وديال دونجي. حيت حنا شكون هو اللي عنده لا كارونتي ان دونجي غيدخل وغادي يدير حسن؟ حتى واحد. ولكن ان مومون دون غادي يدخل يلعب، ملي يدخل يلعب كنتمنى انه يعطينا داك البوس على الجبنه. سي صابر. سي جعفر، واحد السؤال بعيد شويه على المباراه عندكم هنايا. سي منير الجعواني مدرب الزميل ديالكم في المهنه تعرض لواحد الاعتداء في تونس، صاب الالف ديالو ربما كثر في الالف ديالو مع لاعب افريقي تونسي. ممكن تقول على هذا؟ واخا عرفت ما تكونش شفتي عندكم كونسونطري، انا ما شفتوش، ولكن غير الرساله تقدر تقول للمنير كزميل ديالكم. جي فيكو ان ايفيرمون سيميلار. لعبنا لا فينال ديال لا كوب لا كاف مع نجم الساحل في تونس، ودخلوا لينا حتى الدرع حيت سجلنا عليهم هدف في اخر المباراه، والمهم الاربيتر سبور جو. دونك طبيعي النادي الافريقي باسمه وما له كتعرف على ان الان كره القدم الوطنيه اللي اون دو بروندر دو ليسباس، والناس اللي كانوا هما اونغاسيني وحاطين رجلهم تيحسوا شويه بحال تحكروا. دونك ردة فعل غتكون اغريسيف. تنظن ان هو الفعل، انا ما غاديش ندخل معاك شنو السبب، الفعل ما خصوش يكون لا من هذا الطرف ولا من هذا الطرف،
اللي مضروب هو اللي مضروب، واللي ضرب هو اللي دار تصرف، واخا يكون الضرب جاي يعني بناء على ردة فعل ما خصوش يكون. تنتمنى على ان منير الشعواني اللي كيدير واحد العمل جيد جدا مع المهنه البركانيه ان ما يكونش الاصابه ديالو خطيره. جوست انا جو في لابري ملي غادي نخرجوا حيت ما كانش في داري، ولكن نورمالمون لا كاف دوا سيفير. السي العاطفي بغيت نرجع للمساله ديال بونجي وبن جلو. قلتي بان بن جلو خدا المكانه ديالو، وقلتي بان الماكينه كانت كونتر الجيش. هذا الماتش ما كانش فيه بن جلو، والماتشات الاخرين كاملين لعب بن جلو ما ماكينه تافي. الوغ كيفاش خدا بلاصتو ما كنلاحظوا بانه ملي تيلعب بن جلو تيكون شويه الهجوم ثقيل. علاش بقات تسالت الماتشات علاش ما لعبش؟ نهار الوداد يقدر يدير حسن. لا نهار الوداد راه لعب بن جلو وماركين. ندويو على الشاطر. لا انا قلت لي حيت ملي كيلعب ما كنماركيوش. شوف حنا ما غنختلفوش على لا كاليتي ديال بن جلون وديال دونجي، وما كنظنش ان الا حنا كنكارونتي على ان دونجي غير بحنا نقولوا ليه جلس حيت كنلعبوا بن جلون. بغض النظر على اي اعتبار، راه ما كاين حتى شي اعتبار اخر من غير الكره باش ما نتيهوش في متاهه. دونجي غير دونجي غير لا شونس ديالو، كنتمنى على انه لا شونس ديالو يعطينا ان بلس، لان دونجي راه لو ميم بروفيل كو بن جلون. باش حيت هنا راه لي زاتاكون ملي كتشوف ان اتاكون بحال البركاوي ولا بحال احداد ماشي هو بن جلون ولا البركه، هذاك تيلعب فاسو بوت سي ان فينيسور، والاخر كيلعب دو بوت سي ان بريباراتور ديال لي زاكسيون. ملي كيكون عندك دي جوار اللي هما رابيد في الجناب من الافضل لك ان يكون عندك ان باسور لحقاش كتليبيري راكس. ميطون ما ندخلوش في هاد لي زيكسبليكاسيون ترو تكنيكو تاكتيك. انا ما كتجينيش كنديرو دي ريلاسيون دو كوزاليتي وكنجينيراليزيو مع ان ما يمكنش نعمو. اليوم انا كنقول لك على ان لو بلون اللي كان مديون، حيت حنا راه ملي كنجيو ماشي كنجيو كيبدا الماتش وعاد كنشوفوا اشنو جرى. سي فري كاينين دي زالير اللي كيدخلوا في الماتش ما كتكونش موجد ليهم، ولكن راه انت ملي كتحط هذوك الدراري اللي كتحطهم في البونتوج راه كتقول لا تقصح ليا هذا غندير هذا، لا ملي غدوز واحد 75 مينوت غندخل هذا. كدير دي سيناريو، لي سيناريو اللي كانوا محطوطين فيهم دونجي. خرج الزايا وخرج المهدي الزبيري، بقى عندك ان سول شونجمون. الهاكي كان ان بيرت دو فيتيس، دخل ديبي نديرو شو كادرين شونجمون. سي نبيل. سي عاطفي على دونجي سولتك هذاك عليه في الاول، قلتي لي الفو سوباطا باش يغاني سا بلاص. اليوم عاود ترجع كتقول لي كون كان كاليفا كل لعب. اخويا والله العظيم ما عرفتش انا في بالك التناقض الاستاذ. بان لي التناقض. لا ما كاينش التناقض. واخا السوباطا وكون كان موجود كل لعب. شحال داز من المباراه استاذ؟ ماشي دابا. لا هي شحال داز دابا من المباراه؟ واش دازو 6 انا معك بالدارجه باش نجاوبك. واش هاد السيد صالح ولا لا واش كويري واش صالح انا ما شفناهش. وانا شفت تكسبليك حنا حيت كندويو على اليوم، كندويو على اليوم. واش علاش ما لعبش اليوم؟ تنقول لك ماشي على اليوم، ماشي شو تيرمين. كنقول لك انا لو انه كان تيضارب على بلاصتو وكاليفي من لي برومي ماتش غيكون سيرتينمون سيرتو في لي ماتش من ورا لي ماتش اللي خسرنا غيلعب. واش فهمتينا استاذ؟ ماشي تقول قانونيا واش ماشي لا حيت تقول لك ان دابا هاد اللاعب حنا كنعرفوه نون كاليفي وعندنا معطيات كتقول لنا على انه مثلا الماتش الجاي ما غيتكاليفياش. راه حتى في ليزونطرينمون ما كيكونش ما تتكونش لا سوليسيتاسيون ديالو بزاف. هذا هو اللي كاين. اخر سؤال نسلمو. لا حقا انا بنعاود نسوي على بن جلون. واش باقي بن جلون تيقنع السي عاطفي ويمكن يبقى فيما يدار ما كاين. بيان سور حنا شوف الا درنا حساب، الا درنا غير عمليه حسابيه بسيطه، الى لي 3 اتاكون ديالنا كل واحد جاب لنا فيهم 2 ماتش، انا تنظر على ان الماتش الوداد جابو بن جلون واخا بركه هو اللي سجل، لحقاش لي 2 باس ديسيزيف بلوس لا لو بوت اللي غاطا الهاكي كلهم جاو من عند بن جلون. الا جاب لنا غير 2 ماتش راه يستحقوا نقاط. الا جابوا لنا لي 3 اتاكون ديالنا 18 نقطه راه يجعلوا بركه.
دونك ان جوار راه كتجيبو ما شفناش حنا عرفنا انا بن جلول الي اون فان دو كارير لحقاش حتى لي مويان اللي عندنا ما عندناش باش نجيبو اتاكون اللي يلاه بادي وجاي في الجهه. جبنا ان جوار على قدنا، جوار اللي اولا حيت كاينين حوايج بون سي لوكازيون نهضروا عليها. لا بريزونس بن جلول في لي زونطرينمون، كيفاش كيهضر مع صحابو، كيفاش كي اونكادري لي جون، لو رول اللي كيلعب il sert à quelque chose. Il sert à quelque chose حتى في التيران. انا تنظن على ان بن جلول وانا مشيت عنده من ورا الماتش قلت لي ما تقلقش لحقاش ما لعبش، لحقاش ما وصلوش الكواري، لاننا ان مومون دوني اون ايتي اوبليجي ديفوندر، حيت كيما قلت لك ما بقاتش عندنا لا بوسيبيليتي باش ندخلوا دو لا فريشور في ميليو التيران باش نقدروا نوصلوا الكواري لاتاك. دونك بن جلول باقي فيه ما يدار وباقي متيقين فيه، وانا جو سوي سيور سيرتان على انه مازال يجيب لنا ماتشات.